أزول نون تنمرت نواطاس استماع ايتما. تحية طيبة وشكرا للجميع. شي وحدين وقت ما رفعنا هذا العلم هذا كيقول لك فين هو العلم الوطني والعيان. هذا علم وطني ديال البلاد، علم سياسي كيعبر على هاد البلاد هادي. ها هو شفتوه. وهذا العيان هذا اللي كيخرج كينقز كيحنقز وما عارف والو، هذا علم ولا اشنيال امازيغ، علم امازيغي كيعبر على الهوية، الهوية الامازيغية. بمعنى ما تلقاش في المغرب، غتلقاه في العالم كله. فين ما كان شي امازيغي كيرفع هذا العلم هذا. شتيه؟ ها هو، شوفوا كي داير هذا العلم.